السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم راح نشرح كيف نغير فلتر الهواء في ماكينة المرسيدس بأدوات جدا سهلة وبسيطة وما فيها أي شيء معقد أبدا. يلا نبدأ الشرح. أول شيء راح نسويه راح نشيل هذا الكفر، نرفع من جهة. خلينا نبدأ من المنطقة هذه، هي عبارة عن كليبسات تسحبها وراح تطلع إياك. الآن بعد ما شلنا الكفر راح نحتاج ان نزيل الكليبس هذا الموجود. ازالته سهلة جدا، كل اللي نحتاجه مفك عادي ونرفع الكليبس، طلع من مفك الكليبس. خلينا نشيله عشان لا يطيح ونحطه على جنب. طبعا يستحسن بدله بس ما اعتقد راح يبدل. الشيء الثاني اللي نحتاج نسويه ان احنا نشيل الحساس. طريقة ازالة الحساس سهلة، مفك عادي نرفعه لفوق، طلع معنا. الان ارفعه على فوق او اسحبه يدويا افضل. طلع معنا. الان يبقى عندنا برغي هنا، واحد ثاني هنا، مقاس 8 اذا كنت تستعمل العادي مثل هذا. انا راح استعمل فك هذا. طبعا 8 يفتحهم، لكن الافضل انك تستعملهم يجي بشكل نجمة زي كذا. اسمه E10، اذا باين عندكم اسمه E10، هو الافضل انه يفك لك هذا السكروب الثاني. ازالتهم سهلة ما يبغى لها شيء. ونفك الثاني. والان طلعناهم اثنينهم هذهم، نحطهم هنا. وراح نحتاج نشيل الكفر هذا، ارفع من هنا راح يطلع معك. ما بيطلع كامل، بيطلع ربع. والجزء الثاني هذا اسحبه برا، ولو تلاحظ طلع معانا، وهذا طلع معنا الفلتر. بعد ما طلعنا الفلتر يبقى عندنا 1 2 3 مقاسهم T25. تلاحظ موجود على الكفر موجود علامة فلتر وفي رقم القطعة. والآن نفك الثلاثة. معلومة بسيطة بس، البلوط هذه ما تطلع من محلها، بس تنفك يعني من توصل لهذا الحد بعدها خلاص ننتقل اللي بعده. ونفتحه نشوف يطلع معانا الفلتر. طبعا راح يطلع معانا هذا الفلتر او راح يطلع معانا فلتر مثل هذا. طبعا هذا قديم بس راح يكون نفس اللون. وبكذا خلصنا ان احنا طلعنا الفلتر. الان يا نروح نطفأ او نبدل الفلتر. وكذا خلص شرحنا. اتمنى ان الشرح كان بسيط وسهل. طبعا التركيب او الارجاع عكس من الفك. كل شيء سهل، ما كان في اي حاجة صعبة. اشكركم على المتابعة. لا تنسى تشترك في القناة، زر اللايك، وتفعل جرس التنبيهات، وبكذا تكون تدعمني. ومع السلامة.